الوصفة دي من جمالها كده وحلاوتها لازم تسجليها عندك. الأكلة دي كده أكلة اقتصادية وسهلة وسريعة التحضير وما تاخدش معاكي وقت في تحضيرها. وهنعمل ايه بقى النهاردة؟ هنعمل صينية الفراخ بالأجنحة في الفرن. الطريقة سهلة والطعم بتاعها خطير في منتهى الجمال. زي ما انت كده شايفة الشكل، البطاطس مستوية ومش مهرية، جميلة جدا، والصوص بتاعها كده اللون بتاعه في منتهى الجمال، واللون كده الأجنحة حلوة قوي. ولو أول مرة بتشوفيني أنا مطبخ يسرى، اعملي لايك وشير واشتراك، ويلا بينا نشوف الوصفة. أول حاجة هنا معانا الأجنحة، أنا شايلة منها الدوفر عشان ما يعملش زفورة، وحطيتها في محلول النقع مية وملح وليمون ودقيق، وسبتها كده نص ساعة. وبعد كده ابتديت ان انا اشطفها وسبتها لحد ما اتصفت. هنا بقى هنعمل لها كده تتبيلة. هنا معانا بصلاية صغيرة كده مبشورة بشر ناعم، وتوم مفروم، فصين توم مفرومين، وحطيت كده معلقة زيت كبيرة ومعلقة دبس رمان. هنا هيديها طعم حلو قوي، ورشة من الملح كده ورشة من الفلفل الاسود. وهبتدي ان انا اقلبهم كويس جدا كده مع الاجنحة عشان تاخد كده من طعم كل التتبيلة دي. وهسيبها بقى شوية لحد ما ايه نكمل بقية الوصفة. هنا بقى معانا كده في الكبة هنعمل بقى التتبيلة. هنا معانا بقى في الكبة 4 طماطمات كده كبار، ومعايا بصلاية كمان كبيرة، ومعايا قرن فلفل اخضر. هنحط هنا معلقتين كبار من دبس الرمان، ومعلقتين كبار كده من الزيت، وهنحط بصل بودر، وهنحط كمان توم بودر. وهنا بقى باقي البهارات بتاعتنا، من كل حاجة نص معلقة كده صغيرة. هنحط كمون، هنحط كزبرة جافة، هنحط بابريكا، كركم، بهارات فراخ، هنحط فلفل اسود، وكمان بقى الملح حسب الرغبة. وهنا كده هنضيف كده معلقتين كبار من الصلصة الجاهزة، ومعلقة خل كبيرة، وعصرة ليمونة. وهنضيف هنا كده مستردة كمان معلقة كده، حوالي معلقة كبيرة، بس هنا هي كانت يعني خلاص بتخلص معايا كده. وهاخدهم بقى واضربهم كويس جدا كده. انا ضربتها خلاص حلوه قوي كده في الكبه اهو التتبيله. هركنها بقى. هنا كنت بقى مقشره كده بطاطس ومخرطاها زي ما انتم شايفين صوابع كده، بس اهم حاجه تبقى سميكه معانا كده شويه. وهنا بقى معانا الخضار، معانا بصل حلقات، وطماطم حلقات، وفلفل الوان احمر واصفر، وقرن فلفل كده حامي. حابه تضيفيه ضيفيه، مش حابه ايه براحتك، بس عطاها برضو طعم حلو قوي اهو. هبتدي بقى اخد كل كده الخضار ده وانزل عليه كده بالبطاطس. وهنا كده ضفت كمان ورق لورا، وهنا فصين كده من الثوم متخرطين، بيدوا طعم حلو قوي لصينيه البطاطس وهي متخرطه كده. وهنا رشه من الفلفل الاسود، وطبعا تظبطي الملح، وخلي بالك عشان حطينا في التتبيله وفي الاجنحه ملح برضو. وهنا كده رشه من الزيت. وهبتدي بقى ان انا اقلب كل المكونات دي كويس جدا قوي كده مع بعضها، تشم ريحه البصل والثوم كده ظهرت معاكي. ابتدي بقى ان انا اضيف كده الاجنحه بالتتبيله اللي كنا عاملينها فيها. وبعد كده اخد بقى التتبيله اللي ضربتها في الخلاط او في الكبه، انزل كده عليهم بيها. وفي كده حبه اتبقوا دول بقى ممكن تحطيها كده تحتفظي بيهم في علبة لوصفة تانية، او ممكن برضو لصينية فراخ برضو تانية تعمليها تبقى موجودة عندك. هنا بقى جبت الصينية، وبعد ما قلبتهم كويس جدا كده مع بعض، جبت كده الصينية وحطيتهم، حطيت الأجنحة كده بالبطاطس بالخضار اللي حطيناه كده معاها اهي. واخدت كده من التتبيلة وسويتها كده عليها كده من الوش زي ما انتوا شايفين كده شكلها. وهبتدي بقى هحط عليها كده من على الوش زبدة او سمنة. وبعد كده هنضيف كمان رشة كده من الزيت عشان تديها كده لمعة ولون جميل زي ما هتشوفي كده اهيت. وهكون بقى محضرة الفرن على درجة حرارة 200، طبعا بتبقي مشغلاه من قبل كده، قبليها كده ب10 دقايق. وبتاخدي الرف اللي في النص بتنزليه لتحت كده فوق الفرن من تحت على طول. تقعد معاكي كده حوالي تلت ساعة من تحت. ولو يعني وانت كده بتشوفيها التسوية بتاعتها من تلت ساعة شربت السوائل بتاعتها، طبعا هي هتنزل سوائل الأجنحة والبطاطس، هتنزل معاكي سوائل. هتلاقيها شربتها، هتزودي لها حبة مية لو انت حابة كده تبقى فيها صوص زي ما شفتيها كده. تزودي لها بقى حبه ميه وهتستوي معاكي. وبعد كده بتشغلي بقى عليها الشوايه. وطبعا كل فرن بيبقى حسب يعني النار بتاعته.
ايه رأيكم بقى في الجمال ده كده لما طلعناها؟ شفتوا بقى الجمال بتاعها واللون خطيرة في منتهى الجمال، حلوة قوي. بصوا كده البطاطس ما اتهرتش معانا، وبصوا الصوص بتاع الصينية عامل ازاي، بصوا الصوص والجمال. وبصوا كده الأجنحة ولونها وشكلها عامل ازاي، والطعم ما اقولكيش على جمالها. بصوا بقى الجمال، الأجنحة عاملة ازاي. لازم تجربوا بقى الوصفة دي وتكتبوا لي في الكومنتات وتقولوا لي ايه رأيكم فيها. بصوا الجمال بتاعها، بصوا اللون حلو قوي. وبصوا كمان بقى نسيت اوريكم كده الصوص وهو نازل على الرز كده وعلى الاجنحه كده وعلى البطاطس، تحفه خطيره. يا رب النهارده يكون الفيديو عجبكم. مع السلامه.